ان شاء الله في الفيديو ده يا اصدقائي هتكلم عن موبايل جديد من نوكيا، موبايل عادي، موبايل زراير. هتكلم عن النوكيا 6310 2024. اتكلمت في فيديو قبل كده عن النوكيا 5310 2024، لو حابين تاخدوا فكرة اللينك في خانة الوصف. المهم هنعرف كل شيء عن النوكيا 6310 2024 بالتفصيل، وفي النهاية هتكلم عن السعر. بس الاول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بتاريخ الاعلان واصدار الموبايل في الاسواق. الموبايل تم الاعلان عنه يوم 11 ابريل 2024، وتم اصداره في الاسواق يوم 18 من نفس الشهر. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال نانو اس اي ام، شريحتين اتصال صغيرين مش الشريحة الكبيرة، وبيدعم تركيب كارت ميموري حتى 32 جيجا بايت. وموجود في بعض الاسواق نسخة بتدعم شريحة واحدة مع كارت الميموري. ابعاد الموبايل الطول 135.5 مللي والعرض 56 مللي، اما سمك الموبايل 14.1 مللي. الموبايل بيدعم راديو اف ام، وبيدعم مدخل سماعات الاذن، ونظام التشغيل اس 30 بلس. والوان الموبايل الاخضر والاسود زي ما هو واضح قدام حضراتكم. نيجي بقى لشاشه النوكيا 6310 2024، واللي بتكون من نوع تي اف تي ال سي دي بحجم 2.8 بوصه، بجوده كيو فيجا، بدقه 240 في 320 بكسل، ونسبه الطول الى العرض 3:4. الشاشه الوانها كويسه وواضحه ما فيهاش اي مشاكل. اما معالج النوكيا 6310 2024 يونيسوك 6531 اف، ومساحه التخزين رام 8 ميجا وليس 8 جيجا، وذاكره تخزين 16 ميجا بايت. وطبعا الموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري عشان تزويد المساحه الخارجيه. اما بطاريه النوكيا 6310 2024 بسعه 1450 ملي امبير، بطاريه بتشيلها وتركبها تاني. والموبايل بيدعم كاميرا واحده خلفيه فيجا مع فلاش ليد. نيجي بقى لمحتويات علبة النوكيا 6310 2024. بيكون موجود في العلبة الموبايل وبطارية وشاحن ودليل البدء السريع وشهادة الضمان وسماعات الأذن. في بعض الأسواق، مش كل الأسواق، هتلاقي في العلبة سماعات الأذن. نيجي بقى لآخر حاجة ودي اللي هنهي بيها الفيديو، هي سعر النوكيا 6310 2024. هقول السعر بالدولار الأمريكي والسعر في بعض البلدان العربية. ولازم تعرفوا أصدقائي الأعزاء، السعر قد يختلف بالزيادة أو النقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق. كل دولة وليها ظروفها الاقتصادية. سعر الموبايل حوالي 37 دولار أمريكي، يعني بالمصري 1600 جنيه. والسعر بالسعودي 132 ريال، وبالإماراتي 129 درهم. وسعر الموبايل في الكويت 12 دينار. والسعر في المغرب 375 درهم مغربي. وسعر الموبايل في ليبيا 196 دينار. والسعر في الجزائر 7353 دينار. وسعر الموبايل في الأردن 25 دينار. وأخيرا سعر الموبايل في فلسطين الحبيبة 172 شيكل. ده سعر الموبايل بالدولار الأمريكي. وفي بعض البلدان العربية زي ما قلت لكم أصدقائي الأعزاء، السعر قد يختلف بالزيادة أو النقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق. وبس كده. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت أفيدكم بشكل كبير. لو حابين تاخدوا فكرة عن عالم الموبايلات، ادخلوا على القناة واشتركوا وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب او حتى من على الفيسبوك. في النهاية ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديدة ان شاء الله. سلام.